السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في التتمة ديال الدروس اللي متعلقة بالكور دو ماركتينغ، وفي هاد لا فيديو غادي يكون حول لانكيت اللي هي حاجة اللي هي جد مهمة لونتربريز، ومن خلال لانكيت كتجمع لونتربريز لي زانفورماسيون اللي كتبغي تعرفهم على لي كليون ديالها او لا الاشخاص اللي ممكن واحد النهار يوليو دي كليون لونتربريز ويوليو يكونسوميو لو برودوي الخاص بالمقاولة أو لا l'entreprise. إذن غادي نشوفو في الدرس ديالنا l'enquête par questionnaire. L'enquête par questionnaire est la technique la plus utilisée en recherche marketing. إذن l'enquête par questionnaire هي واحد الأداة أو لا واحد لا تكنيك اللي كنستعملوها بشكل كبير في l'entreprise واللي كتخص البحث التسويقي، يعني recherche marketing. Le questionnaire est l'une des trois grandes méthodes pour recueil de données. C'est une méthode de recueil des informations en vue de comprendre et expliquer les faits. Les deux autres méthodes les plus couramment utilisées étant l'entretien et l'observation. Si l'entretien et l'observation sont des méthodes individuelles et collectives, le questionnaire est une méthode qui est uniquement collective. C'est une méthode quantitative qui s'applique à un ensemble échantillon qui doit permettre des inférences statistiques. يعني الكيستيونير هي طريقة رئيسية ومهمة من بين ثلاثة طرق اللي كتقوم بها لونتربريز. ثلاثة طرق هما الكيستيونير، l'entretien et l'observation، لكن الطريقة اللي هي جد مهمة هي الكيستيونير، وهي طريقة باش كنجمعو لي زانفورماسيون يعني المعلومات بهدف نفهمو ونشرحو مجموعة من الأمور اللي متعلقة بالماركتينغ. والكيستيونير يعني الاستبيان كنطبقوه على عينة من الناس، يعني واحد المجموعة كنسميوها ليشانتيون، واللي من خلالها كناخدو إحصائيات. مثلا كناخدو عينة من الرجال ومن النساء اللي العمر ديالهم مثلا ما بين 20 و 30 سنة، وكنسولوهم على نوع محدد من لي برودوي ولا على واحد لا مارك باش كيغسلوا مثلا الشعر ديالهم، ونشوفو داك البرودوي اللي علاش سولنا شنو الفئة اللي كتستعملو أكثر، واش الرجال اللي كيستعملوا اكثر هاد البرودوي هذا او العيالات. اذا هذا مثال بسيط على الكيستيونير، يعني شنو الفائده ديالو بالنسبه للونتربريز. الفائده ديال هذا الكيستيونير بالنسبه للونتربريز انها كتجمع لي زانفورماسيون من خلال واحد العينه بهدف تبني عليها الدراسه ديالها اللي كتولي على شكل ستاتيستيك، ولونتربريز كتاخذ من خلالها مجموعه ديال القرارات، واش تغير مثلا في البرودوي ولا تنتج برودوي جديد. المهم عندنا انه كتاخذ واحد القرار من خلال الدراسه والنتائج اللي حصلت عليهم من خلال هاد لانكيت او لا من خلال هاد الكيستيونير. دابا نشوفوا شنو هما المراحل الاساسيه مناش كدوز لونتربريز باش تقاد واحد لانكيت. عندنا ثلاثه ديال المراحل اساسيه اللي هما لي 3 فاز برينسيبال. اولا عندنا la fixation des objectifs détaillés, la définition de l'objectif de l'enquête, la liste des informations à recueillir. يعني l'entreprise كتحدد شنو هو الهدف ديالها من لانكيت، يعني la définition de l'objectif de l'enquête. مثلا واش l'entreprise باغا تعرف برودوي معين النسبة ديال الاستعمال ديالو من طرف الرجال والنسبة ديال الاستعمال ديالو من طرف النساء، يعني كمثال. او لا مثلا لونتربريز كتعرف شنو هو الثمن اللي مستعد الكونسوماتور يعطي، يعني يخلص في واحد البرودوي. او لا تقارن ما بين المذاق ديال جوج ديال لي برودوي، مثلا لونتربريز كتنتج جوج ديال لي برودوي وكتبغي تقارن من خلال المذاق ديالهم شنو هو البرودوي اللي عليه اقبال، وغيرها من الامور اللي كتكون لونتربريز حطاتها كهدف باغا تعرفو. وكذلك كنحطوا واحد لا ليست، يعني واحد القائمه ديال المعلومات اللي حنا باغيين نعرفوهم ونستخلصوهم من خلال ديك لانكيت اللي غادي نديرو. اذا هذه هي المرحله الاولى اللي كنحددوا فيها لوبجيكتيف ديالنا من يعني من لانكيت علاش غادي يدار. من بعد هذه المرحله كتكون عندنا مرحله ثانيه اللي هي لا ميز اون اوفر، l'échantillonnage à la réalisation de l'enquête. يعني في هذه المرحله الثانيه
كيولي داك العمل يعني لونكيت على ارض الواقع. اذا كناخذوا لي كيستيون ديالنا اللي حددنا من قبل على حسب نوع لي كيستيونير، مثلا واش هما لي كيستيون اوفيرت او لا كيستيون فيرمي، وغادي نحددوا الاسئله مثلا واش لي كيستيون ا شوا مولتيبل اي ريبونس اونيك، ولا مثلا les questions à choix multiples et réponses multiples، ولا عندنا les questions quantitatives ولا les questions qualitatives. ومن بعد ما كنديروا هاد الكيستيون كتجي المرحلة الثالثة اللي هي les résultats, analyse et synthèse, contrôle des réponses au rapport d'enquête. يعني كنكونوا كملنا لونكيت ديالنا وحصلنا على لي ريزولطا يعني النتائج، وكنديروا لاناليز لهاد النتائج وعلى هاد لي ريزولطا اللي حصلنا عليهم، وكناخذوا دوك النتائج من اجل اننا نخدموا بهم ونبنيو عليهم القرارات الخاصه بالبرودوي او لا السيرفيس، يعني هاد البرودوي او لا هاد السيرفيس اللي من اجله درنا هاد لونكيت بار كيستيونير. اذا كتلخيص ممكن نلخصوا كل هاد المراحل بواحد السؤال. دونك بالنسبة لافاز الأولى اللي هي لا فيكساسيون دي زوبجيكتيف ديتايي، ممكن أننا نلخصوها بواحد لا كيستيون اللي هي كو فولون نو سافوار، يعني شنو هو الأمر اللي حنا بغينا نعرفو من خلال هاد لونكيت. دونك لونكيت علاش دارت، شنو هو الأمر اللي حنا باغيين نعرفوه، دونك كنحددوه هو الأول. بالنسبة لافاز بي يعني لا ميز اون اوفر، ممكن نطرحوا واحد السؤال اللي هو كومون اوبتونير لي زانفورماسيون ريشيرشي. إذا حنايا من بعد ما عرفنا الهدف ديالنا خاصنا نحددو كيفاش غادي نجمعوا المعلومات، واش مثلا كنهودو للشارع وكنبقاو نسولو الناس، او لا مثلا حنايا اونتربريز اللي هي فورنيسور لمجموعه اخرى ديال لي زونتربريز واش نمشيو عندهم ولا نصيفطوا لهم ميساج. دونك خاصنا نحددو طريقه باش غادي نجمعوا لي زانفورماسيون، او لا مثلا سميتو لي زانفورماسيون غادي نجمعوهم مثلا في واحد السيت، يعني عندنا واحد الموقع ديالنا مثلا وكنطرحوا اسئله. دونك كنحددوا الطريقه في المرحله الثانيه. من بعد لا فاز سي اللي هي لي ريزولطا اناليز اي سانتيز، ممكن اننا نلخصوها في واحد السؤال كومون اكسبلواتي لي ريزولطا اوبتوني. دونك حنايا ملي درنا لونكيت ديالنا وجمعنا لي زانفورماسيون، دونك هذوك لي زانفورماسيون من بعد ما ولاو عندنا على شكل دي ستاتستيك وخرجنا لي ريزولطا، دونك كنقرروا. دونك هنايا كتجي المرحله الثالثه اللي هي كنقرروا دوك لي ريزولطا شنو نديروا بهم، واش ننوعوا مثلا في البرودوي، واش نبدلوا ليه ليماج ديالو مثلا، او لا نزيدوا واحد البرودوي بحالو. دونك خاصنا من هاد لونكيت هادي نشوفوا كيفاش اننا نخرجوا منها واحد الريزولطا وكيفاش نبنيو على ديك الريزولطا واحد القرار معين. اذا هذا بالنسبه لونكيت بار كيستيونير باختصار. يعني كنلخصوها في 3 ديال المراحل، لكن واقعيا كنلقاو مجموعه من المراحل. اولا عندنا يعني لي ديفيرونت زيتاب دو لا ديمارش، يعني هنايا غادي نعرفوا بالتفصيل شنو هما هاد المراحل مناش كندوزو. يعني انت كشخص باغي اولا كلفتك لونتربريز باش دير واحد لونكيت بار كيستيونير، شنو هما المراحل مناش غادي تدوز. Donc, أول حاجة définition de l'objet général de l'enquête. L'objet de l'enquête doit être défini avec précision. L'erreur à éviter est de vouloir traiter dans une même enquête plusieurs problèmes de nature différente. إذن كما قلنا من قبل لازم نحددو l'objectif ديالنا بكل دقة. والأمر الثاني اللي خاصنا نتجنبوه هو ناخدو من نفس لونكيت معلومات على جوج ديال المشاكل اللي هما مختلفين. إذا خاص يكون عندنا هدف محدد زائد ندرسو إشكال وحيد فقط، يعني ما نكونوش باغيين نديرو واحد لونكيت وندرسو فيها مجموعة ديال المشاكل. دونك لونكيت كتكون محددة في لوبجيكتيف ديالها لواحد المشكل معين. المرحلة الثانية هو كنشوفو لي مويان ديسپونيبل. لي مويان ديسپونيبل يعني البودجي البيرسونيل et les contraintes à respecter. délais doivent être rigoureusement déterminés. بمعنى كنحددوا الاشخاص اللي غادي يديروا هاد لونكيت هادي شحال هو البودجي، يعني الميزانيه اللي خاص نوفروها، ومثلا الماتيريال اللي غادي نستعملو وغيرها من الامور، ونحددوا المده اللي غادي تستغرقها العمليه ديال
يعني لونكيت ديالنا واش اسبوع، واش نهار، واش شهر، شحال هي المده ديالها. لازم تكون محدده في واحد المده معينه واللي كتكون يعني محدده بواحد الشكل اللي هو دقيق. كل هاد الامور هادو من بعد ما كنحددوهم كتجي المرحله الثالثه اللي هي recherche préalable. Dans certains cas cette étape correspond au pré-enquête. اذا بالنسبه لهاد المرحله الثالثه يعني في بعض الحالات ممكن نقلبوا مثلا في لي سيت ويب ولا في الكتب المتخصصه، وممكن نلقاو فيهم معلومات ديال اشخاص داروا من قبل دراسات ونشروا النتائج، ويمكن لينا نستافدوا منهم ولو جزئيا. اذا هذه مرحله مهمه اننا نستافدوا من التجارب ديال الاخرين، لانه احيانا كتكون واحد الظاهره كتقرا وكتلقى بانه مثلا واحد المكتب ولا واحد الشخص متخصص في واحد المجال دار واحد الدراسه ويعني ونشر لي ستاتيستيك اللي دار ونشر جميع المعلومات. دونك هادو ممكن انك تقلب قبل ما دير واحد لونكيت انك تشوف واش ما كاينينش معلومات اللي ممكن انك تستافد منهم. المرحله الرابعه اللي هي détermination des objectifs précis de l'étude et des hypothèses de travail. études quantitatives et les études qualitatives. يعني كنحددوا بكل دقه لوبجيكتيف ديالنا، وممكن يكون كاليتاتيف او لا كونتيتاتيف. مثلا ممكن نبغيو نعرفوا الناس واش كيعجبهم لوغو يعني المذاق ديال واحد البرودوي ديالنا، وممكن نبغيو نعرفوا شحال النسبه ديال الشراء ديال المنتوج من طرف يعني الذكور ومن طرف الاناث. يعني هذا هو الفرق ما بين انه احيانا كنحددوا واش تكون عندنا واحد ليتود اللي هي كاليتاتيف او لا واحد ليتود اللي هي كونتيتاتيف. وكدعم لينا والقناة خليو ليا لايك وكذلك كومنتير وآرائكم واقتراحاتكم كدعم لينا كمجموعة ديال الأفراد اللي خدامين على لاشين المقاول. دونك بالنسبة للمرحلة الخامسة اللي كتكون عندنا هي liste des informations à recueillir. Il s'agit de traduire les hypothèses de travail en une liste d'informations à recueillir. اذا في هذه المرحله هذه دوك الفرضيات اللي حطيناهم وبغينا نخدموا عليهم خاص يكونوا مكتوبين عندنا في واحد القائمه، يعني في واحد لا ليست، باش نعرفوا شنو هما المعلومات اللي خاصنا نجمعوا، ويكون العمل ديالنا محدد ومنظم بواحد الشكل اللي هو مهني واحترافي. المرحله السادسه هي détermination de la population. Il faut définir la population mère à sonder, c'est-à-dire l'ensemble des éléments, individus, ménages, entreprises, etc. susceptibles de faire partie de l'échantillon interrogé. يعني كنحددوا فين كيتواجدوا عندنا العناصر ديالنا اللي غادي ندرسوهم، وهنا كيكون اختلاف. ممكن يكونوا افراد، ممكن يكونوا دي زونتربريز اخرين، بحال مثلا الا كنا حنا هو الفورنيسور ديال مجموعه من لي زونتربريز، ومن هاد المجموعه غادي ناخذوا منهم واحد العينه صغيره، يعني واحد الجزء. وهنايا لا بوبولاسيون راه كما قلنا ممكن انه يكونوا مجموعه من الافراد او لا مجموعه من المؤسسات او لا المقاولات. ومن بعد كتكون عندنا المرحله السابعه اللي هي construction de l'échantillon. Il s'agit de choisir la méthode permettant de construire l'échantillon interrogé, méthode probabiliste, par quota, etc., ainsi que la taille de l'échantillon interrogé en fonction de l'erreur de l'échantillonnage que l'on accepte a priori. إذن في هذه المرحلة كناخدو من المجموعة الكبيرة اللي هي لا بوبولاسيون مير، كناخدو منها واحد العينة اللي هي ليشانتيون، وهي علاش كنديرو الدراسة ديالنا. مثلا حنا اونتربريز بغينا ندرسو في واحد المؤسسة تعليمية اللي العدد ديالها مثلا 6000 تلميذ او لا طالب، شنو هما المواد فاش كيديروا الدعم المدرسي اكثر، كناخدو منهم واحد ليشانتيون، يعني واحد العينة مثلا ناخدو فقط 100 تلميذ او 100 طالب. وبالنسبه يعني كيفاش كنحددوا ليغور وكيفاش كنحددوا لا طاي ديال لي شانتيون، فهادو امور اللي ممكن انكم تقراوهم يعني في درس اخر ديال ستاتستيك. يعني هاد الامور هادو كيتحددوا يعني بطريقه اللي هي رياضيه. دونك هنايا لمحه انه كيفاش كنحددوهم وكيفاش كنحددوا داك ليغور، انه غادي تكونوا شفتوا هاد الامور هادو في ستاتستيك.
من بعد هذه المرحلة كتكون عندنا choix du mode de collecte. Il faut préciser comment collecter l'information écrite de la population mère par voie postale, dans la rue, etc. يعني هنايا كنختاروا كيفاش نجمعوا المعلومات، شنو هي الطريقة. وبلا شك شحال من مرة غادي تكونوا في الشارع وتلاقيتوا بشي حد سولكم بعض الأسئلة على شي برودوي معين أو لا على واحد السيرفيس معين، ولا في بعض المواقع الإلكترونية كتدخل وكيطلبوا منك أنك تجاوبهم على بعض الأسئلة. أو كذلك مثلا كتدخل لشي مؤسسة مثلا لا بنك أو لا لاسيغونس أو أي حاجة من هذا القبل هذا، بعد ما كتبغي تخرج كيقول لك مثلا واش ممكن أننا نسولوك بعض الأسئلة. إذا لازم نحددوا الطريقة باش غادي نجمعوا المعلومات أو لي زانفورماسيون من طرف يعني لي كليون ديالنا أو لا يعني المجموعة ديال الأشخاص اللي غادي نستهدفوا، وكنحددوا لا بوبولاسيون مير. من بعد هذه المرحلة هذه كتجي المرحلة الأخرى rédaction du questionnaire définitif. Ces deux étapes concernant l'articulation du questionnaire, la rédaction et le test du projet pour aboutir à l'élaboration du questionnaire définitif. يعني كنختاروا شنو هما الأسئلة اللي غادي نسولو ونقادوا الصيغة النهائية ديالهم، ودائما نحاولوا يكونوا أسئلة اللي هما مفهومة ما أمكن. يعني ما تسولش واحد الشخص ويقول لك ما فهمتش سؤالك بالضبط، يعني كيطلب منك انك تعاود تشرح ليه. دونك خاص يكون السؤال مفهوم في الصيغه ديالو، ولا يكون فيه شيء من الغموض. دونك هادو خصنا نتجنبوهم في لي كيستيون ديالنا، وباش الاجابه ديالو يعني ديال داك الشخص اللي سولتي انه تكون حتى هي دقيقه جدا. وطبعا ما يكونوش اسئله اللي هما كتار، لانه عامه الناس ما كتبغيش انها تبقى تسول فيهم، بالخصوص ملي ما كتكونش بينك وبينهم اي معرفه. دونك ما عندكش معرفه بواحد الشخص غادي تلاقى معاه في الشارع، دونك كيكون صعيب انك تطرح عليه مجموعه ديال الاسئله. والامر الاخر انك تحاول لي كيستيون ديالك ما ياخذوش واحد المده اللي هي كبيره. المرحله ما قبل الاخيره هي réalisation de l'enquête correspond à la réalisation concrète de l'enquête sur le terrain. يعني في هذه المرحلة كنقوموا بالدراسة ديالنا ونجمعوا المعلومات بشكل عملي، يعني في الميدان. دونك يا إما كنهودوا للشارع ونسولوا الفئة ديال الناس اللي حددنا من قبل، او لا كنمشيو عند لي زونتربريز ونسولوهم، او مثلا نطلقوا الاسئله ديالنا في واحد الموقع. مثلا الا كنا حنايا اونتربريز وعندنا الموقع ديالنا، دونك ممكن اننا نسولو ديك الفئه اللي كنستهدفوا وغيرها من الطرق. المهم كتولي عندنا مرحله اللي هي التحقق الميداني، يعني l'enquête sur le terrain. واخر مرحله هي contrôle des enquêteurs et des réponses obtenues. Il s'agit de vérifier que l'enquête s'est bien déroulée selon les modalités prévues et les informations recueillies sont effectivement utilisables. بمعنى كنشوفوا واش لونكيت دازت بالطريقه اللي توقعناها، وكذلك كل المعلومات اللي جمعنا واش قابله للاستخدام وياك ما كان شي خطا. ومن بعد طبعا راه كنوصلوا للمرحله ديال التحليل ديال النتائج اللي حصلنا عليهم من خلال لونكيت ديالنا، وكناخذوا قرار معين. اذا هذا هو بالتفصيل جميع المراحل مناش كندوزو باش نديرو واحد لونكيت باغ كيستيونير بكل تفاصيلها. وفي بعض المؤسسات التعليميه وبعض لي بروفيسور كيطلبوا منكم ديروا هاد لوبيراسيون هادي ولا هاد العمليه هادي، تجمعوا مجموعه ديال لي زانفورماسيون معينه، وهو كيحدد لكم يعني واحد الاشكال، كيحددوا لكم بشكل مضبوط. وكذلك طبعا في الامتحانات كيكون عندكم اسئله اللي متعلقين انكم تذكروا هاد المراحل. وفي الموقع المقاول.com غادي نخلي لكم مجموعه من الامثله ديال الكيستيونير وبعض الاسئله اللي ممكن انهم يطرحوا لكم في لي زيكزامان ديالكم في هاد لا بارتي هادي، واللي كيشوف
لا فيديو من لاشين يوتيوب. غادي نخلي لكم الرابط في الديسكريبسيون باش بهكا انكم ممكن تشوفوا هاد لي ديفينيسيون هادو اللي كيكونوا في هاد الشابيتر هادي، وكذلك بعض الامثله او لا لي كيستيون اللي كيكونوا في هاد الشابيتر هادي. في الدرس الماجي ان شاء الله غادي نكملوا السلسله ديالنا اللي متعلقه بالكور دو ماركتينغ، وغادي نشوفوا لا سيغمونطاسيون اللي هو واحد المفهوم جوهري بالنسبه للماركتينغ. دونك الا كان عندكم اي سؤال او لا اي استفسار او لا باقي شي غموض في هاد لا بارتي هادي، خليو لي لي كومونتير ديالكم ونجاوبكم ان شاء الله. وشكرا لكم والله يوفقنا جميعا.